عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي في كل مكان في أي مكان، نحييكم بتحية الإسلام كما تعودتوا عليا دائما. قبل ما نبدأ الوصفة تاعي اليوم نحب نشكر الناس الطيبين، الناس اللي تكتب لي تعليقات جميلة كما هي العادة تحت الفيديوهات، يعني كلام طيب منكم. نقول لكم جزاكم الله كل خير عليه. ابتسامة في وجه أخيك صدقة، فما بالك كلمة طيبة. الناس اللي تكتب لي في التواصل الاجتماعي ميسنجر نقول لهم شكرا لكم بزاف، شكرا على التعليقات الجميله، شكرا على الكلام الطيب، شكرا على الاسئله اللي في المستوى. يعني كل وصفه راني راح نديرها وتكونوا طلبتوها مني، اكيد راني راح ندير لكم يعني بالتفصيل الممل هذيك الوصفه باش تنجح معاكم. نشكر الناس كما قلت لكم، الناس الطيبين اللي تكتب لي تعليقات جميله تحت الفيديوهات على اليوتيوب، الناس اللي تزور قناتي نقول لكم شكرا للزياره تاع قناتي. لا عجبكم لي فيديو التوعيه او الطبخ والحلويات التقليدي والعصري منه، اكيد الا عجبكم ما تنسوش الضغط على الزر الاحمر وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد فضلا منكم وليس امرا، مع التعليقات الطيبه الجميله نتاعكم. خوتي خواتاتي، اكيد كامل فينا حنايا نساء ربات البيوت نحبوا قبل ما يوصل رمضان نديروا حاجات صحيين حاجات ماشي صحيين، اكيد انا كامل نعرفوا نحبوا كامل قلب اللوز، نحبوا كامل زلابيه. هذا يعني بعد العباده وبعد تنظيف العقل والروح من الاعمال اللي نكونوا في كامل سائر العام نديروها. يعني ما نعرفوش واش درنا سيئات واش درنا حسنات، ربي ان شاء الله يبدل لنا سيئات بالحسنات ويغفر لنا الذنوب. راه قابل علينا شهر رمضان الكريم وترفع الاعمال تاعنا في شهر شعبان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والستر والسلام على جميع الامه المسلمه، وان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء والبلاء على كامل الامه المسلمه، والله يشفي مرضانا ومرضى المؤمنين المسلمين ويرحم موتانا وموتى المؤمنين المسلمين، من عائلاتنا من احبابنا من خوتنا من اخواتنا من المسلمين اجمعين. نقول لكم خوتي خواتاتي، انا حندير معكم هذه الوصفه، اكيد رانا راح نديروا قلب اللوز زلابيه حاجات حلوين، نديروا حاجه صحيه في وسط هذه الحاجات نستنفعوا بها واولادنا ان شاء الله يا رب العالمين. ديتو معكم هذه الوصفه بكري باش اللي ماشي متوفر على هذا المكونات بشويه بشويه، كل مره يتوفر على مكون منها لانها صحيه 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 جدا جدا جدا، اللي هو الزرير او التقنته الصحراويه، يقولوا لها الزرير ويقولوا لها تقنته الصحراويه. انا ضفت فيها مكون يعني هو الشوفان لانه يشبع وصحي وفيه فيتامينات بزاف، وضفت فيها مكسرات ومانيش راح نديرها بالطحين ولا الفارينه، راني راح نديرها بالقمح. نشرح لكم عليه. انا القمح عندي هنايا رطل 500 غرام تاع قمح، حمصته في الفرن، نقصت الفرن نهائيا 100 درجه وخليته حتى صفر لي هكا يولي اللون تاعو هكا ذهبي، ما نزيدوش كتر من هكا باش ما يجيناش مر في الاخر تاعنا. هذا بالنسبه للقمح. نتوما ديروا على قد ما تقدروا الحاجه المكون اللي تقدروا ديروه. هنا عندي اللوز وعندي الكاوكاو، هنا تفوتوا شويه التحماص تاع اللوز والكاوكاو، علاش؟ باش تعطيكم المذاق تاع المكسرات، يخرج هذاك المذاق. عندي الكاوكاو وعندي اللوز حتى وديروا غير 50 غرام 50 غرام من كل مكون، ديروا حاجه صحيه. درته في الفرن ونقصت له تاني وخليته حتى خرج لي هذاك المذاق تاع المكسرات. تاني بين الكاوكاو وبين اللوز هاي عندي قريب 500 غرام، عندي حوالي 450 غرام هكذاك بين اللوز والكاوكاو. عندي الشوفان تاني سخنته في الفرن، فقط سخنته. عندي التمر الجاف نشروه كيما هكا مجفف تمر، وتاني هو دخلته في الفرن وسخنته. عندي الجلجلان تاني هو احنا نشروه هنايا محمص، سخنته فقط في الفرن. التوابل عندي القرفه وعندي زهره الباديان، هادو نطحنهم ونغربلهم. من الاحسن الا طحنتو مثل هذا التوابل تغطوهم باش ما تروحش الزيوت الفعاله تاعهم. انا راني طاحنه هنايا، ها هي القرفه عندي وزهره الباديان،
سخنتهم وطحنتهم واني مغطيتهم. عندي المستكه الحره، او الناس اللي ما تعرفش شنو هي المستكه الحره، هو اللبان الحر. هو درت 2 حبات صغيورين، دوك نوريه لكم كيفاش يجي داير. طحنته مع شويه برك تاع السكر، ما كثرتش السكر لانه انا حندير العسل الحر، ما نديرش في هذا الوصفه تاعي السكر، مع كما قلت لكم القرفه وزهره الباديان. عندي هنايا زريعه البسباس مع حبه الحلاوه، تاني سخنتهم وطحنتهم. عندي بين حبه الحلاوه وزريعه البسباس عندي ملعقه تاع اكل هكذا. هادو هما المكونات اللي عندي اللي راني حنديرهم معكم. عندي كاس حوالي 150 غرام عسل حر، يعني عسل حر، باش تكون كامله متكمله هاد الوصفه. اللي ما توفرش عليه دير العسل اللي طيبو او دير سكر كلاصي. عندي زيت الزيتون هنا، زيت الزيتون مخففه، ماشي زيت الزيتون هذيك القاويه اللي ريحتها قاويه بزاف، هذه لا، هذه مذاقها مليح وصحي، حره ثاني هي. وعندي السمن او الزبده، انا عندي الزبده هنايا كنت خادمتها من قبل، ديروا حوالي 2 كيسان، حوالي 100 غرام 200 غرام تاع زبده مع زيت الزيتون. اللي حاب يجيه كما نقولوا حنايا معسل مليح يزيد زيت الزيتون. نتوما ديروا السمن ولا ديروا الزبده الا درتوها حاولوا انكم تنقصوا لها النار، تخلوا هذاك الحليب تاعها يتبخر باش تستفادوا من هذيك الزبده الصافيه. انا قلت لكم كامل المكونات، نطحنهم ونعاود نولي لكم تشوفوني كيفاش ندير هذه الوصفه ان شاء الله.
كما راكم تشوفوا خوتي خواتاتي، انا طحنت كامل المكونات اللي كنت ذكرتهم لكم قبل. هذا هو القمح تاعنا، هذا الشوفان ما تطحنوش حتى يولي لكم وما تغربلوش، خلوه هكذا كي شويه طحنوه طحنه كما نقولوا ينطحن برك وتبقاو تحسوا به. الجلجلان هذا هو طحنته، خليت واحد شويه هكذاك باش تجينا هذيك القرمشه تاع الجلجلان كي نمضغو. وعندنا القرنفل وريته لكم، ما كنتش ذكرته لكم. ديروا حبات قرنفل نطحنوا مع ملعقه تاع قهوه صغيره تاع قرنفل، طحنته تاني وضفته هنايا. والتمر تاعنا تاني ما نطحنوش تاني بودغ، نخلوه هكا شويه باش كي نمضغو نحسوا بلي هذاك تمر. عندنا كما قلت لكم زيت الزيتون والعسل. هنا نخلط العسل مع الزبده اللي كنت دوبت، ولا سمن ولا زبده تكونوا خدمتوها من قبل. المهم تكون تبخر هذاك الماء تاعها، ما نديروهاش بالماء تاعها، خصوصا الا كنا رايحين نخلو هذا المكونات كامل ماناش رايحين يعني ناكلو في مره، ما ناكلو في نهار، ولا انا رايحين نخلو يعني طيله شهر رمضان ولا قبل شهر رمضان هكا باش ما يضيعناش. نصفوا الزبده تاعنا كامل من ما نحولها الماء، نخلط هذا المكونات كامل، نخلي العسل يتدمج مع الزبده باش ما يجيش كل واحد وحده. فقط بغيت نشير لكم المسكه الحره او اللبان الحر، هو هذا بالنسبه للناس اللي ما يعرفوش. هو هذا طحنت منه انا زيت حبات هكا صغارين مع السكر، نخلي العسل تاعي هكا يسخن شويه مع الزبده، ونخلط كامل هذه المكونات هكا مع بعض.
هذه هي الوصفه تاعنا اخوتي خواتاتي. هذه هي النتيجه تاع الزرير تاعنا، مكسرات، حاجات صحيه بزاف، زيت الزيتون، زبده خاليه من هذاك الحليب وهذاك الماء، يعني كلها صحيه صحيه صحيه، لا في التوابل ولا في المكسرات. درناها بالقمح، ما درناش الفرينه او الطحين فيها، تجي رائعه جدا، مفيده للصحه، فيتامينات، كلشي فيها. وبهذا اخوتي خواتاتي نقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا على المتابعه، ودمتم لي سالمين في امان الله وحفظه. الى فيديو اخر ان شاء الله.